الجلفة مكتوب ليها إن شاء الله، هذه من عند الإله ما هيش من عند العبد. الجلفة كاتب لها إن شاء الله الله عز وجل باش تكون من أكبر العواصم، من أكبر العواصم. إذا قدرني ربي راني نرجع لكم إن شاء الله، نرجع لكم الخير خيرين إن شاء الله. هذا النصرة اللي صرتوني اليوم راني عارف علاش، راني عارف علاش، وانا وياكم ضد العصابة، ضد العصابة. نعطيكم وعد، نعطيكم وعد إن شاء الله، راجل لرجال في حالة ما الله يقدر، مالك الملك يقدر، نرجع لكم في زيارة رسمية ونديرها دوار بدوار، دشرة بدشرة.